غادي نمشيو دابا للدرس ديال اننا نعدلو في الامام. سبق لينا وعدلنا في هذا في الجانب ديال الامام والخلف. انتما كتشوفوا درنا اون بيس، درنا بياسه وحده مجمعين فيها الجانب ديال الامام والخلف. غادي نمشيو للامام. الامام عندنا فيه بانسه الخلف ديال الكتف. هاد البانسه الكتف هذه خصها تسد، لانني ما غاديش نبغيها، ما غاديش نخدم بها. غادي نسدها. انا درتها علاش؟ درتها لانني بغيت ندير بانسال ديال اسفل اسفل الذراع. اذا خصني ندير بانسال الكتف باش نخرج هذه. غادي نديروا لها واحد شويه ديال السكوتش. نتوما غادي تاخذوا سكوتش وغادي تسدوها كلها، يعني باش تجيكم هنايا تخرج لكم هنايا زيرو. هنايا في هذه النقطه هذه اللي كتكون عندنا في الصدر خصها تخرج صفر. اذا انا غادي ندير لها بحال هكا، بحال هكا. انا سبق لي وعلمت هذا المكان هذا. هذا المكان هذا علمناه من قبل. درنا واحد الخط يعني على ما انني غادي ندير فيها البنسه. كنا جبناها منين؟ جبناها من هنا، من عند الجانب ديال الامام. خلينا غير هذا الخط هذا. قلت لكم انا غادي نخلي غير هذا الخط لانني غادي نبغيه. هذا الخط هذا غادي ناخذ، يعني منين غادي نقص انا هذا الجانب هذا نقصو، غادي نقطع هذا مزيان، غادي نقطعو حتى لهذا المكان هذا. هذا الامام هذا حنا شفتو فاش كنا كنطراسيو الجانب عدلنا فيه، زدنا ليه سنتيم فاصل 25، لانني انا كما قلت لكم ما بغيتش الامام يكون فيه ايفازي، بغيت يهبط ليا نيشان. خدينا غير ديك 2 سنتيم اللي خدينا من الامام، ماشي شي حاجه كثيره. ولكن هنايا بغيتوش يكون يعني ما يدخلش ليا هنايا جهه الحزام، ما يدخلش بزاف. هاد المونطو هذا يقدر هذا يليق للاشخاص اللي كتكون عندهم، يعني كيكون عندهم البطن بزاف، فهو كيليق. وكان نزيروا المونطو، كنزيروه من الخلف، فهو كيعطي واحد الشارم اكثر يعني بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم هذا المشكل هذا. صافي كما قلنا لكم غادي تسد هاد البنسه. غادي نقطعوا هاد الخط هذا، غادي نقطعوه لانني خصني ضروري نقطعو باش نقطع هاد المكان هذا. صافي انا قطعت هاد الجنب ديال هاد الجهه ديال نصف الامام، وخديت هاد الخط اللي كنت انا رسمته هنا، قصيته وقصيته حتى لين حتى وصلته لعند هاد النقطه ديال يعني النقطه ديال الصدر هذيك اللي كنعلموا فيها يعني البنسه ديال الصدر. وصلتها حتى لعندها، يعني وصلتها نيشان. اش غادي نديرو؟ غادي ناخذوا واحد لو باترون، غادي ندير واحد لو بابي دو سوا، غادي نديروه من الاسفل. درت لو بابي دو سوا وشديته بالدبابيس، يعني شديته باش هاد البانسه هادي خصني نعاود ليها سميتو، نعاود ليها سميتو. ما بغيتهاش انا تجيني واسعه، وما بغيتهاش تكون واصله حتى لهنايا في الخياطه ديالها. احنا كنا قلنا باننا خلينا 3 سنتيم درنا هذا الخط، يعني غادي ناخذوا ديك 3 سنتيم غادي نعلموها. فين غادي نعلموها؟ غادي نعلموها هنايا، هنا. وغادي ناخذوا، غادي نديرو 3 سنتيم، غادي نديرو 3 سنتيم، ولا نديرو 3 سنتيم هنايا في الاعلى احسن، هنا في الاعلى بحال هكا. وغادي ناخذوا من هذا المكان هذا، من هاد المسافه اللي عندي من هنا لهنايا، يعني في هذا المكان هذا فاش كانت معلمين الخط قبل ما نقطعوه. وغادي نجيبوا المسطره وغادي نديروا خط بحال هكا، ونعلموا بانسه جديده بحال هكا. احنا درنا بانسه جديده. هذا المكان هذا غادي يتسد بسكوتش، غادي نديرو سكوتش باش نشدوه، حيت انا ما بغيتش، انا كما قلت لكم ما بغيتش انا البانسه ديالي تكون غاده حتى لهذا المكان هذا. بغيتها غير يعني معلمه، عاطيه الشكل ديالها، ولكن ما تكونش واصله حتى لهنايا. دابا فهمتوا اشنو قلنا؟ حنا كنا معلمين خط، يعني درناه من تحت اسفل الصدر كما شفتوا قبل ما نحيدوا هذا الجانب هذا، كنا جايبينه من اسفل الصدر من هنايا، ودرنا خط يعني من هذه النقطه حتى لعند الخط ديال اسفل الصدر. انا علمت قلت لكم غادي نخليو 3 سنتيم وغادي نديروا واحد الخط. هذا هو الخط اللي علمنا، ولكن منين حليت انا هذا الخط هذا قطعته، خصني نوصلو حتى لهنا باش تولي عندي، يوليش بلي عندي هنا بلا، ما يبقاش هنايا عندي مزير او مكروز، خصو يولي بلا. وباش غادي نصلح انايا باش غادي تولي عندي بانسه اخرى هنايا، خصني كما قلنا نخليو 3 سنتيم ونديروا واحد النقطه. انا درت 3 سنتيم ودرت نقطه،
وغادي نجيب هاد من هنا، هاد النقطه هادي غادي نجيبها لهنايا وغادي نديرو خط. هي هادي بحال درنا بانسه اخرى، درنا هاد البانسه من بعد غادي نطويوها، غادي تطوى. ها نتوما كتشوفوا بعد ما حيدت انا ديك البانسه عدلته يعني في ورق اخر، يعني ديك البانسه اللي كتكون عندنا هابطه صافي حيدناها ما بقاتش لان خرجناها من هاد البلاصه هادي. غادي ناخذ هاد البانسه هادي وغادي نطويها بحال هكا، غادي تطوى. عاد ديك الساعه غادي نكونوا شادينها بواحد الفنيته، نكونوا شادينها بواحد الفنيته بحال هكا. عاد ديك الساعه غادي نقطع بالمقص هاد المكان هذا كله، ونقطع الدوره ديال يعني ديال لو باترون ديالي. الجيب اللي علمنا في الجانب ديال الامام نعلموه حتى هو في هذا، في هذا في النصف ديال الامام طلعنا بجوج سنتيم، فكذلك هنايا في الجهه ديال سميتو نطلع بجوج ديال السنتيم، باش ملي نبغيو نخيطو يكونوا معلمين لينا وعارفين. يعني غادي نطلعوا غادي نديرو هنايا مثلا، غادي نديرو القياس اللي درناه 13 سنتيم هكا. هانتوما كتشوفوا يعني الامام ماشي شي حاجه صعيبه، غير عندنا البنسه خرجنا هنايا صافي. هذا هو الحاجه الوحيده اللي سميتها. ودائما ملي تكونوا كتراسيو يعني منين نتراسي هاد الجهه هادي وهاد الجهه دائما نعلموا، يعني ندير الخط ديال الحزام مع الخط ديال الحزام وندير بهم الدوره حتى تنوصل به هكا يجيني هكا. الا كان مثلا ناقص بشي شويه ولا شي حاجه، يعني دائما منين غادي نجيبوا توازن من الحزام، من هنا من الحزام نبدا. الا كان نقص ولا شي حاجه غادي ديروا واحد سميتو تحطوا مثلا كان نقص ديالك، غادي تجيبوا سميتو وتقادوا حتى ديروا داك القياس اللي باقي ناقص. الا كان هذا خارج بزاف عاوتاني تجيبوا هذا من هنا وتجيبوه هنا، يعني خصو يجي مقاد. دائما تردوا البال من هذه المسائل. وكذلك هنايا في عند جهه الخط ديال الارداف خصهم يكونوا مقادين، هابط هذا وعند هذا يجيو في خط واحد بحال هكا، خصهم يجيو في خط واحد. شتيو بحال هكا. اذا غادي نزيدو نكملو الطول. هنا كما قلنا انا زدت 10 سنتيم مثلا، غادي نهبط ب 10 سنتيم حتى في الامام بحال هكا. غادي نهبط ب 10 سنتيم وندير يعني خط باش انني نكمل الطول ديال الموديل ديالي، باش منين نبغي نجمع لي بياس يجوني متولين، يعني ما يجونيش شي واحد فيهم طويل على الاخر. كما قلنا دائما نبقى نقارنوا الجوانب مع بعضياتهم في الطول باش ما يكونش شي نقص. غادي نهبط الطول ديال النصف النيت حتى لهذا المكان، غادي ندير داك الخط هكا. دابا هذا هو الطول، وهنا غادي نكمل هاد سميتو نهبط بحال هكا بحال هكا. انا كملت الطول ديالي. ما نساوش ديك الاضافه ديال الازرار، لان الامام خصني ندير فيه الازرار. غادي نضيف 2 ديال السنتيم ونص. هذه نحلها، هذه ما نحلوها ما تحلوهاش حتى تقطعوا هذا المكان هذا. ناتي نوريكم ملي كنقصوه والبنسه مطويه كتكون عندنا هذيك بحال هكا، بحال واحد بوانتي هنايا كيجي بحال هكا، كيجي بحال هذا الشكل هكا، كيجي هكا كيجي هكا، كيعطينا هذا الشكل هكا هنايا. ضروري تطويها عاد تقطعوها باش ما يجيكمش، باش الا قطعنا نيشان بلا ما نطوي غادي يجيكم النقص فين غادي يطوي، غادي يجيكم واحد شويه ديكالاج ملي تبغيو تخيطوا البنسه. المهم انا قلت لكم باننا خصنا نديروا هاد سميتو المكان ديال فين غادي نديروا الازرار سميتو الفتحات. انا درت 2 سنتيم ونص. من بعد انا بغيت ندير لو بارمونتور، ما بغيتوش نفصلو بوحدو، بغيت نديرو نصممو لاصق في الامام. كيفاش غادي نديرو هاد القضيه هذه؟ ماشي شي حاجه صعيبه. غادي ناخدو هاد الامام غادي نطويوه من هاد المكان هذا بحال هكا، غادي ناخدو غادي نطويه لحد هاد الاضافه اللي درت ديك 2 سنتيم ونص. غادي ندير ليه بحال هكا. انا غادي ناخد تقريبا 6 سنتيم هنايا في الكتف من عند سميتو من عند هذاك لو بارمونتور. غادي نقطعو هذا المكان هكا، وغادي نشوف شحال بغيت انايا في البارمونتور. مثلا البارمونتور غادي ندير فيه 7 سنتيم، 7 سنتيم هنايا في
في هاد الخرجه هادي. يعني تقريبا هنا غادي ندير انايا جوج هنا. نتوما غادي ديروا 7 سنتيم 7 سنتيم 7 سنتيم. غادي نلقي هادو وغادي ندير هكا. غادي نوصل ب7 سنتيم حتى لعند عند الصدر. هكا. هنا قلنا الكتف غادي ندير فيه 6 سنتيم، يعني نقولوا عندنا. وغادي ناخدو البيروكي وغادي نديرو واحد تقريبا بحال هكا. بحال هكا. احنا درنا البارمونتور لاصق مع سميتو مع النصف ديال الامام. انا بغيت ناخذ مازال من هذا الامام، بغيت ناخذ منه واحد 2 سنتيم ونص. انا قلت لكم 2 سنتيم ونص باش يجيكم قد هذا. شحال خدينا سنتيم هنا. غادي نهبط بهاد 2 سنتيم حتى للاسفل، لانني غادي نقصها بالمقص. غادي تولي يعني بياسه اخرى، يعني بارمونتور. وهاد 2 سنتيم ديال الاضافه وهاد 2 غادي يكونوا كلهم بوحدهم. غادي تقصوا، ما بغيتوش تقصوهم ما تقصوهمش، ماشي مشكل. غادي تخيطوهم نيشان، يعني غادي تخليوهم. انا غير قلت غادي نعطيو شكل اخر للمونطو. صافي. دابا هادو غادي تقطعوا بالمقص. هذا من هنا غادي تقطعوا بالمقص، من هنا كذلك من العلامه ديال المقص. هذه ديال سميتو، هذه اضافه ديال الازرار. هذا لو بارمونتور. اذا هذا هو فين كاين عندنا نصف ديال الامام. عندنا نصف الامام هنا، نصف الامام. هذا هو نصف الامام. هادو هما يعني الاشياء اللي يعني خصنا يعني نشرحوهم باش نفهموهم. الامام صافي كملنا في الشرح ديالو. شتو البارمونتور. هاد سميتو غادي من بعد غادي نشرحوا كيفيه اننا نديروا لا دوبلور ديال الامام. بصراحه لا دوبلور ديال الامام حتى هو سهل، ماشي شي حاجه صعيبه. غنوريكم كيفاش ديروا ليه. تنحيد هاد سميتو. مهم انا نسيت حاجه اخرى عاوتاني، هي الازرار. انا هاد المونطو بغيت ندير فيه الازرار المضغوطه، يعني لي بوطون بريسيون. ومن الفوق يعني باش ما يبانش بانه سامبل، من الفوق غادي نحطوا له يعني صفات يكونوا الشكل ديالهم زويون، نحطوهم هكا من الفوق. يعني من الداخل يعني جيت هاد 2 سنتيمتر ونص ديال الازرار. غادي نمشي وغادي نحط هنايا في هاد النقطه هذه. غادي نحسبوا سنتيم من هاد يعني من نصف ديال الامام. غادي نهبطوا بسنتيم وغادي نديروا واحد بوطون بحال هكا، داك بريسيون. وغادي نهبطوا عاوتاني كذلك 8 ونص ونديروا وحده اخرى، كذلك 8 ونص نديروا اخرى، 8 ونص نديروا اخرى، وهكذا وهكذا حتى توصلوا الطول اللي بغيتو. نورمال يعني انا لا كنت غادي نديروا 3 كارف، غادي نفوت الحزام بحال هكا. فت الحزام صافي ونحبس. نتوما غادي تفوتوا الارداف يعني تقريبا حتى توصلوا 80 سنتيمتر ديال الطول وتحبسوا هكذا حتى كما قلنا حتى نوصلوا عند هادو لي بوطون بريسيون. اما الازرار غادي ديروا تقريبا 5 ديال الازرار من الفوق هكا صافي. يعني كل بوطون بريسيون غادي ديروا فوق منه وحده تقريبا 5 او 6 صافي، وتحبسوا باش يعطينا واحد الشكل يكون زويون في الامام ديال المونطو. يعني الامام ديال المونطو صافي. هادو هما الاشياء اللي بغينا نديرو. فاش بغيو نركبوا لو كول غادي نحسبوا لو كول من هنا، من هاد القصه اللي غادي نقص، ماشي عند النصف ديال الامام. من هاد القصه هذه غادي نحسب باش ندير لو كول، باش نرسم لو بي دو كول. غادي نخلي هذيك 2 سنتيم اللي غادي نخليها مازال من الامام، وغادي نحسب من هنا وندور. يعني بحال غادي نقولوا خلينا 2 سنتيم من الامام بلا هذيك 2 سنتيم اللي درناها ديال الاضافه. لاننا ملي نبغي نديروا هذا البارمونتور غادي نديروا ليه بحال هكا. يعني غادي تخيط لداخل بحال هكا.
هذه 2 سنتيم هذه 2 سنتيم ونص ديال الاضافه ديال الازرار، وهذه راها محسوبه في وسط من الامام. ولكن انا غادي نجي حتى لهنا عاد نركب له كل. هاد البلاصه هذا 5 سنتيم غادي تبقى هكا فارغه، تبقى فارغه في الكل، تتعطي واحد الشغل في المونطو تا هي. دابا غادي نكمل. الخلف هو كيف ما شفتوا فاش عندنا الجوانب، خدينا منه من هذا الجانب ومن هذا النصف، لان دوك 2 سنتيم ونص ديال الامام جبناهم للخلف باش خدينا من الخلف باش نزيدو نزيرو ليه الحزام، الدور هذيك المكان ديال الحزام نزيدو نزيرو فيه باش يبان متراصي من الخلف ويعطينا ديك الشكل ديال الايفازي هنايا. صافي انا معدل بعد ما درت دوك نقص داك الشيء اللي خصو يتنقص عدلته. يعني ما عنديش اش غادي ندير ليه هنايا هذا هو يبقى هكا، ولكن غادي ندير الطول اللي درنا في الامام وفي الجانب غادي نديروه حتى في هذا سميتو. يعني غادي نضيفوا ديك 10 سنتيم مثلا، انا كنعطيكم مثلا، نتوما غادي تضيفوا داك الشيء اللي بغيتو. يعني الا كنتو بغيتو ديروه طويل فضيفوا القياس اللي بغيتو. هنايا 5 هنا، وغادي ندير خط. نتوما شفتوا من في الدرس يعني الاول فاش بحال كنطراسيو الامام والخلف كنا خدينا سنتيم ونص من النصف، ومن بعد مني يعني شاطلي خدينا دوك 2 سنتيم ونص من الامام، زدت كليت من هاد الجهه هادي خديت منها. اذا هبطت حتى لهنا حتى الارداف، خدت ارداف وخديت سنتيم ونص. هذيك سنتيم ونص اللي خديت من هنا ضفتها في هذا المكان هذا باش ما يكونش عندي نقص. وهذيك السنتيم داك شويه ديال دوك الفائض اللي بقى ليا من الامام اللي كليت من هنا غادي نجي منه من عنده وغادي نجي حتى لعند سنتيم ونص. ما نهبطش بنفس القياس اللي عندي هنا نهبط به هنايا، لا. هذاك القياس اللي خدينا في الاول اللي هبطنا به في الاول بسنتيم ونص وهبط بسنتيم ونص هذاك ولكن هذاك اللي غادي ناكلو من بعد من هذا النصف غادي نهبطوا منه من هذا المكان ونهبطوا حتى لعند سنتيم ونص. من بعد من هذاك سنتيم ونص غادي نهبط حتى القياس اللي عندي انايا هنا في الطول بحال هكا باش يعطيني داك الشكل ديال الايفازي بحال هكا. وغادي نهبط من هذا المكان هذا كذلك بنفس الطريقه. يعني غادي نهبط بالمسطره من بحال هكا، غادي ندير المسطره بحال هكا باش تجيني نيشان ونهبط بحال هكا. واحد القضيه اخرى خصنا نعدلوها، غادي ناخذوا هذاك النصف ديال هذاك الجانب ديال الامام والجانب ديال الخلف، خصني نحطهم يكونوا مقاربين ليا مع سميتو مع هذا الامام والخلف. خصني ندير بحال هكا. غادي ناخذ هذا الحزام، الخط الحزام، وغادي نديرو مع الخط الحزام ديال الخلف بحال هكا، وغادي نشوف طول فين جا بحال هكا بحال هكا بحال هكا. اش غادي نديرو؟ غادي ناخذ الحزام هذا الخط هذا خصو نجيبو بحال هكا، نجيب لا بيروكي. هذا الخط هذا قلت لكم خليو، هذا هو خط ديال التوازن، هذا هو اللي عاطيني يعني المكان ديال الامام فين كاين والمكان ديال الخلف فين كاين. غادي ناخذ البيروكي بحال هكا، وغادي ناخذ يعني خصني نجيبو يجي بحال هاد الطريقه هذه بحال هكا، فهمتوني؟ دابا بحال هكا. الا خليت هذا ما عدلتوش، الا خليت هذا المكان هكا خليته خيطو فغادي يجيني مديفورمي، ما يجينيش زوين. الا درنا هاد الطريقه فغادي يعطيني واحد التقويصه من اللور بحال هكا، كتجي فيها واحد الشكل زوين، يعني في الستيل ديالها كيجي زوين. يعني ضروري ديروا هاد الطريقه هذه، جيبوها من عند الخط الحزام بحال هكا. خصنا نجيبو يعني نقطه الانطلاقه من عند الحزام بحال هكا بحال هكا بحال هكا، ونجيبو بحال هكا يكون بحال هاد الطريقه اللي درت انا دابا اللي غادي ديروا. وغادي ناخذوا البيروكي، غادي نجيبو بحال هكا، خصو يجي هنايا نيشان، وغادي نجيبو من عند الخط هذا ديال التوازن ونعدلو الخلف بحال هكا. هادشي كله اللي بقى غادي يتقطع بالمقص، هادشي غادي يزول بالمقص باش يعطيني داك الشكل هكا، يعطيني واحد الشكل زويون. الخلف حتى هو حنا عدلناه، نتوما كتشوفوا قديتو. دابا من هنا غادي نقطعو بالمقص، غادي نديرو نفس الطريقه نفس الشيء، غادي نديروها في الامام حتى هو نديرو ليه نفس الطريقه. يعني غادي ناخذ هذا الامام
والجانب ديالو بحال هكا. غادي نحط الامام وغادي نجيب ليه الجانب ديالو من عند الحزام كما قلنا، من عند الحزام ونقاد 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 حتى تنجيبهم مقادين. المهم الا كان شي واحد فيهم طويل من الاخر خصو يتقاد، خصهم يجيو مقادين. مثلا هذا جا اكبر فخصو يتقص بالمقص. غادي نشد هادو بالفينيسه باش نحكمهم. صافي انا لقيتهم بحال هكا. مثلا الا كنا قادينهم بحال هكا وجينا لقينا هنايا كاين واحد الفراغ بيناتهم ما بين هاد الامام ونصف الامام والجانب ديالو، لقينا واحد الفراغ يعني ما ملاقيينش في الاخير. اش غادي نديرو؟ غادي ناخذ المسطره وغادي ندير بحال هكا في النصف باش نجيب هذاك هاد الفرق يجي في النص بحال هكا. هاد شويه غادي نضيفو للامام، هاد شويه غادي نضيفو للنصف الامام، وهاد شويه غادي نضيفو للجانب. يعني غادي ندير واحد شويه ديال السكوتش وغادي نلصقو هكا ونلصق هكا، وغادي يولي هاد شويه غادي هنا وهاد شويه غادي هكا. هانتوما فهمتوا الطريقه اللي غادي ديروا باش تعدلوا الا كان عندكم بحال هذا المشكل. الا طحتوا في هذا المشكل لقيتوا بان هنايا كاين واحد ليسباس، غادي ناخذ نفس الطريقه اللي درت في الخلف. غادي ناخذ البيروكي، غادي نجيبو من هذا الخط ديال التوازن وغادي نجيبو حتى لعند الامام، خصو يجي نيشان هنايا، وغادي ندير الخط باش غادي نعدل بحال هكا بحال هكا. صافي دابا هادشي اللي بقى، هادشي اللي بقى ليا لهنا غادي نقصوه بالمقص. شفتوا بحال هكا. دابا غادي نديرو، دابا عرفتوا هاد المشكل الا لقيناه بحال هاد المشكل هذا كيفاش غادي نديرو ليه. غادي نديرو هذاك الخط وغادي نديرو يعني هذيك يعني هاد المسافه اللي غادي تكون خصها تقطع، يعني تقسم على جوج. نص غادي يمشي لعند الجهه ديال النصف الامام، وداك النصف غادي يمشي عند الجهه ديال الجانب. وغادي ندير واحد شويه ديال السكوتش وغادي نلصقوه وشويه السكوتش ونلصقوه صافي. وغادي منين نبغي نقطع غادي نقطعو باش يولي محسوب لينا في الجانب، وهذاك الاخر يكون محسوب لينا في الامام. ونديرو هاد الطريقه اللي درت هنايا باش انني نعدل هاد الخياطه اللي غادي تكون هنا، لان الا ما عدلناهاش غادي تولي عندنا هاد البلاصه هكا بحال هابطه، وهنا غادي يكون طالع وما غاديش يجي زوين. صافي عندنا الجانب وعندنا النصف الامام وعندنا النصف ديال الخلف. اشنو بقى ليا وهنايا في الجيب خصو يكون مراكب على بعضياتو. قبل ما ننسى، هذا المكان اللي علمت فيه لو بوزيسيون ديال الجيب، المكان اللي علمت فيه خصو يكون ديال الجانب وديال الخلف ديال الامام يكونوا هكا مع بعضياتهم. انا نتوما عرفتوا بانني دابا انا كنصمم لكم الموديل عيف واحد شويه ديال الكاريط الورق، يعني ماشي القياسات يعني ديالي. لاباس منين نخرجوا بحال هكا. على اي راه غادي نمشيو دابا للدرس. الدرس ديال كيفاش اننا غادي نصمموا لو كول ديال هذا المونطون. ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي تصمموها. انتظروني في الدرس ديال الكول.